السلام عليكم. اليوم ذهبت إلى هذا المكان المسمى أعرشنا الحول في التابع لبلدية الريس، دائرة الريس. يعني دركا السرقة ولات منتصرة في الريس. يعني هذا اللي دا الصندوق منا ربي يحرق الكرش اللي جاباته، ربي يحرق الكرش اللي جاباته، لأنه ولد الحرام هز الصندوق منا تاع النحل، ربي يحرق الكرش اللي جاباته. هاي ربي يحرق والديه الساع، لأنه ما رباوهش وباين عليه. هذو كلاب، هذا والفها العام اللي فات صندوق من تحت، والعام هذا صندوق منا. هاو المكان تاع الصندوق اللي تهز، وهاهو المكان واحد، هاهم الحجر. يعني الريش تاع ولات تاع كيما نقولوا تاع لوصوص. انا ربي يحرق على الدجاج ديوان، شو والله لا بلا فهمت. تو تحب ما نشتيش السرقة. انا هذو ان شاء الله يخرجوا له الجمر في الدبر تاعو. C'est bon. هذه هي الريس. السراقة يسرقوا النحل، النحل بكري ما النحل مقدس ما يتسرقش. وهذو ما عندهم لا دين لا ملة لا أصل لا فصل. الله يحرق الكرش اللي جاباته. هاي. بصح يفضحوا ربي. نفس الشيء درنا اشجار تاع اللوز البلاصة هذه كامل، جاو الناس رعاو فيها المواشي تاعهم. يعني هنا تهضر مع واحد هكا في شيء وتهضر معاه ويدير لك ما على باليش ويبغوا يفهموا. قال لك رحم الله امرأ عرف قدر نفسه. هذو ما قدروش رواحهم. اذا بلاصة هذه من اليوم حتى التين الشوكي الهندي راه كلاوه بالمعيز تاعهم. يعني هذو حابين نولي ندير صوالح ما يصلحوش، يروحوا في جرتها المواشي. حتى هذو اللي يدوروا هنا بالمواشي يروحوا فيها. انا ما نقولش اصحاب المواشي اللي داو، هذيك الله اعلم. بصح يوكلوا الشجر، شجرة ما خلاوها. هذو هيه يعني اللي يخدم ما يخليوش، موالفين بالخماج يقعدوا في الخماج، خماج يحب الخماج. يعني لو كان نولي نطلق سموم هنا باه ما ياكلوش اللي دا معزتو تموت ولا النعجه تاعو تموت. C'est bon. يشفوا الحيوانات. انا ما يشفنيش بنادم، بنادم ما يشفنيش، ولا يعرفني راه يعرفني. بنادم وليت ما نرحموش، بنادم ما نرحموش، نرحم كلب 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 كلب. لانه باه نسبو حنا نغلطوا في الهضرة ونقولوا لواحد كلب، لا مستحيل يوصل للكلب، مستحيل الواحد نوصفوه للكلب. هاي كيما هذه كلاوها راهي تعاود. شجرة اللوز صغيرة. هذه راهي قضاو عليها، هاي وحدة لهيه، زوج وحدة قضاو عليها، راهي بقات وحدة. يعني باه تعرفوا نعيشوا مع أوباش. هاي هذه ثاني هيه، وكاين أخرى من الهيه، وكاين منا من الفوق. المهم اللي داه الاخرة تاعو، وبربي ان شاء الله يتكشف، وربي يحرق الكرش اللي جابته. بكل صراحة ربي يحرق الكرش اللي جابته، امين يا رب العالمين. اللا امن الريس ولا اللا امن.